From Zero، group موجراب، محمد البوشي feat محمد الكردي. لكل قناة عم تعمل علينا حرب إعلامية، لكل مندس، لكل دول أوروبا. شكرا للصين، شكرا لروسيا، شكرا لكل بلد وقف بجنب سوريا، شكرا للجيش يلي حمينا، لأن نحن فيهم وهن موجودين فينا. دم ورا دم لآخر قطرة دم، يا بشر خليك صامد للعدو لا تهتم. مندسين خليكم مخربين خليكم، واحد ورا واحد الجيش حيصفيكم. تخطيط تنظيم كشفت مؤامرة بينت الخيانات انعرفت، أفراد ونتفتتت. حاج والله تعبنا يا جيش، يلا ريحنا من كل مندس وخاين. هلا حررنا. حاج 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 يا مندس من فشلك عم بتحس بالاحراج. مظاهرات يلا اطلعوا، مؤامرات يلا اعملوا، حنخبركم بالاخير لشي ما رح توصلوا. سوريا هي بلدنا ونحن بنقرر فيها، سوريا هي بلدنا ما حدا يتدخل فيها، سوريا هي بلدنا وبشار يلي راعيها، سوريا هي بلدنا الله من عنده حاميها، سوريا هي بلدنا ونحن بنقرر فيها، سوريا هي بلدنا ما حدا يتدخل فيها، سوريا هي بلدنا وبشار يلي راعيها، سوريا هي بلدنا والله من عنده حاميها. بشار بشار القائد الجبار بمسيرة الإصلاح ماشي مثل الإعصار. دافع واحمينا يا جيشنا يا قوي، نحن معكو إلك وفيك بنحتمي. نحن معكو إلك يا بشار، طمن بالك لا تهتم لا تفكر لأن نحن رجالك. يا شعبنا يا واعي لا تصدق الجزيرة، هي فنان للإفادة وللفتنة مثيرة. ومجلس الأمن وقرارته الكذب، كل عضو فيه لأمريكا هو عبد. تفو عليكن وعلى عقوباتكن، روحوا بالأول حلوا مشكلاتكن. وهلا مودي بده يحكي على كل دولة حكت على سوريا أي كلمة كلمة. ومعنا الآن شاهد عيان من دمشق، تفضل سيدي. اوباما شبك بكلامك عم بتخبص، عم بتحاول كتير انه فينا تطعبس. كلينتون كل شوي بدها قرارات بمجلس الامن يلي الفوا كذبات. قطر هلا عرفتوا الديمقراطية، اميركم ليش امارته صارت ابدية. فرنسا بنظامها وكل قراراته، ليش قتلوا شعبهم وقمعوا.